اللي يدو بودان، اللي يدو سراق زيت، اللي يدو شنيوله، اللي يدو الناموس، اللي يدو المرغوص. طب شحال دازوا هادو المرضي؟ ياك شحال طالب فيهم هادو؟ شحال كطلب فيهم؟ ياك منين باديه وفين ساليه؟ هادو 85، 82. هذا الاخوان 56، ياك الفلوس يجيب لي مرض يشاري، يجيب الفلوس ديالو. 56 هذا، ياك. البيع او الشرايه والمسوقي. هذه خروفه. اللي يدو الفاري. خروفه، هذه خروفه 1500. اللي يدو الطوبي. تبارك الله، الصلاة على النبي. هذا كيقول فيه 82 الاخوان، هذا راه غير غادي بحالو صافي. المهم الاخوان، الصحراوي راه كيبرح، اللي مشات له شي فلوس راه لقاها شي سيد يجي لعندو باش يعطيه العلامة ديالها باش يعطيه فلوسه وصافي. السردي. الله كتقول الله راه. تبارك الله خاي، داك الشيء المليح ماشي زعما. عطاو 150 الريس ديالو. ياك، هذا دابا شحال طالب فيه هذا؟ ب 150 الاخوان، 7500 درهم. الكرمة اللي مطيحه الغلة ديالها. هذا شو هذا؟ تبارك الله. ضروري في الموت. هذاك السيد هي اللي كتخدم الدور ديالو. المليح عندك المعلم، الله يسخر. هذاك ديالو راه نصوروا له، صوروا له اللي بغا. المهم ها ال carte visite ديالو الاخوان. باش يجي قاصح ويجي دير يدرو، يجي قاصح بزاف. فيرما ديال التوفيق. وكيخدم ماشي غير بودارع، تما الحضارات كلهم. ها هو اللي بغا شي حاجة. ضروري خصو يدير. صوروها لكم بالعربية. سيدي حرازم تدخل باش يزيد تقيبات من الراس ورش ولا حيا الله رد عليا، راه كاين اللي كيشري 8 بودارع. لا المليح، راه صورنا ال carte visite اخاي، باش صورناها باش اللي بغى شي حاجة راه غادي يطلع لعندك. الفلاح اللي كيعاني من المرض، الله يخلف. عندي المادة ديال 150، هذا اللي غيجرب دابا ب 150، 7500 درهم. واللي تحت شي بركة. ولكن راه المليح. عنده ما واللي مصرف مقتنعين عنده شي بركة ديال الفلوس يجيب لي ساره ولي ماري يجيب الفلوس ديالو. انتم كتسمعوا البياع. مازال ما تباعش. اللي تحت شي بركة ديال الفلوس يجيب لي مارا ولي ساره. لا. يجيب الفلوس ديالو. ان شاء الله خير الاخوان، شو تبارك الله. انتم كتسمعوا واحد يقول الواحد. تبارك الله، الصلاة على النبي، اللهم صل عليك يا رسول الله. اللي يدو البرغوث، اللي يدو القميه، اللي يدو الحجينه. هنايا الثمن منين بادي وفين مسالي؟ اللي يدو القميله ديال الدجاج. ثمن بادي من 140، 150. تالي راه السوق. ثاني. المهم الاخوان، راه بادي من 7000 حتى ل 9000 درهم. انتم الاخوان، هذيك ال carte visite اللي صورت لكم راه ديالهم، طريق صفرو، ياك؟ اه. مرحبا بكم في الكوري. ها هو قال لكم اسيدي مرحبا بكم في الكوري. اللي جا تهلاو فيه. ها انتم اللي جا، شوف اللي جا عندك من طرف رادار السوق المغربي، تهلا فيه ودير معاه الثمن. ها انتم الاخوان، الله يجيب لكم الرزق. ها ولا هادو عاطين 84 الاخوان. شنو دايرين في السنان اخاي هادو؟ هادو اثنين الاخوان بجوج بيهم، ياك؟ الثمن اللي طالب انت شحال؟ طالب 86 الاخوان، عاطينو 82. هانتوما الاخوان، اثني ضراتني. اش طالبينها ولا عطاوها له؟ 360. 68 في المعطى ولا انت اللي طالبها؟ عاطينها. اه، انت شحال طالب؟ 70. طالب 70 الاخوان. هذا شنو داير في السنان؟ سنان الحليب هذا الاخوان. ها انت راه غير سنان الحليب. تقليبه راه كاينه ولكن غالي شي شوية. الله يجيب الرزق الشريف. هادو خروفات ولا ذكوره؟ يا ماشي بالعلى القرون، الله يهديك. حيت راه الخط، وهي فهمت، زعما راه الخروفات كيكونوا عندهم القرون. هادو ديال الدرويش ياك؟ شحال هادو الثمن ديالهم؟ هادو عطاونا فيهم 303، هذا بوحديتو 42، وهذا بوحديتو 40. هذا شحال قلتي لي؟ هذا قطعنا بوحديتو 42. 42. وهذا قطعنا بوحديتو. المهم هذا الاخوان عطاوه 38 بالجمل، طالبين 38 بالجمله، ولكن الفرادي هذا 42 وهذاك 40. ها هما دابا في سوق بن سوده الاخوان. نحن في قطب الحضارة. الله يجيب الرزق. ها هو شوف تبارك الله هذا. هذا ماشي صوبي. ها؟ هذا ماشي صوبي، صوبي كنا عارفين قلب اخي قلب. زين المشتري. هذا عطاوها الاخوان 86، الصراحه غالي بزاف. شحال الثمن ديالو؟ كيقول خمسة، ها؟ كيقول 5000 درهم الاخوان. سداسي هذاك، سداسي رباعي، رباعي الاخوان. هذا كيقول 5000 درهم. بشويه عليها المعلم. كاين اللي مليح ماشي. سير ضرب شي طويله، انا واقف هنا كنتسنى فين زربنا. راه فين مع الملطقي الشيباني، الشيباني الشيباني، راه الزوج حيد العجال. اقول له منين يجيب الله شي بريكول نحيدوهم. هو دابا هو اللي يحسن لها. يقول سي الله يحسن العوال الجامع. راه تخلص انت، راه ضربك باش تبعاش. هذا عطاوه.